وطنيون سياديون، النيالهم يلي عايشين بفرنسا وألمانيا وأمريكا وألخ ألخ، عندهم مأمن لهم كل شيء بحياتهم بآخرتهم. أكيد، لأنه هن ما عندهم بالروح بالدم نفديك يا زعيم. هن بيشوفوا المشروع المطروح وبينتخبوا على أساسه، واللي من ما بيزبط بيعاقبوه المرة اللي بعدها وما بينتخبوه.